مرحبا بكم. اليوم حنكمل نحن وياكم البارتي 2 من الشابيتر لي نومبر ريال. حنبلش اول شيء باللي نومبر بريمي. نومبر بريمي نحن اخذناهم قبل هلا بالاباسات، اخذناهم صف السابع. نومبر بريمي كديفينيسيون شو هن؟ سي سون لي نومبر كي سون ديفيزيبل سولمون بار ا اي بار لوي ميم، بينقسموا بس على ا وعلى حالهم. اكزامبل 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 et ainsi de suite. نحن هون يا شباب اهم شيء النومبر بريمي هدول 2 3 5 7 بيلزموني الا اعمل ديكومبوزيسيون اون برودوي دي فاكتور بريمي، لان اي نومبر منه بريمي بقدر جزءه لهدول النومبر اللي هن بريمي. هيدي هالنومبر بريمي ابيان اتوديي اللي بيلزموني اني انا احفظهم مشان الديكومبوزيسيون. Par exemple, هناخد exemple décomposer 360 en produit des facteurs premiers. Par exemple 360 divisible par 2 بنقسمها على 2. شباب بدنا ننتبه، نحن معلش في هلا اللي بيقسمها بار ببلش فيها بار 5 صح، بس انا بفضل انه نبلش فيها بار اوردر، نجرب ال2 بعدين ال3 بعدين ال5 بعدين ال7. 360 divisé par 2 بتعطيني 180. 180 divisé par 2 90. 90 divisé par 2 45. 45 ما بتنقسم بقى على 2، بدي اجرب ال3. 45 ديفيزيبل بار 3 بتعطيني 15. encore le 15 divisible par 3 بتعطيني 5. 5 divise par 5 بتعطيني 1. alors 360 c'est 2 exposant 3 fois 3 exposant 2 fois 5. البي جي سي دي دو دو اونتي. هلا فكره البي جي سي دي والبي بي سي ام موجوده كمان، شفناها بالابسات وحنرجع نشوفها هلا بالابنف، وسالينا هن مره او مرتين بالشهادات. Le PGCD de deux entiers. Le PGCD c'est-à-dire plus grand commun diviseur. شو يعني هالحكي؟ يعني إذا أنا معي رقمين عم بدي أشوف لهم البي جي سي دي، كأني أنا بدي أشوف لهم الرقم اللي بيقسمهم أكبر رقم اللي بيقسمهم اثنيناتهم بنفس الوقت. يعمل لي on choisit seulement les communs le plus petit، يعني بعد ما أعمل ديكومبوزيسيون لأحدد البي جي سي دي نقي المشترك والمشترك الصغير. البي بي سي ام de deux entiers. البي بي سي ام c'est-à-dire plus petit commun multiple، يعني هو أصغر ملتيبل، اصغر ملتيبل كومان لاثنين اونتير. طيب اذا انا عملت ديكومبوزيسيون لرقمين كيف بقدر حدده؟ بلي اون شوازي لي كومان لو بلو جران، نقي بالنسبه للكومان الكبير وبدي ناخذ النون كومان، يعني ما بيعتمد البي بي سي ام بس على الكومان، على الكومان والنون كومان. طيب شباب بار اكزومبل حناخذ سوا ا ايجال 360 اي بي ايجال 560. اول سؤال طالب مني ديكومبوزي ا و بي اون برودوي دي فاكتور بروميير. دوزيام بارتي c'est trouver le PGCD ainsi que le PPCM du A et B. Troisièmement, c'est déduire la simplification de la fraction B sur A. طيب 360 مرقت معنا هلا من شوي، عملنا لها ديكومبوزيسيون يلي هي بتطلع 2 اكسبوزون 3 فوا 3 اكسبوزون 2 فوا 5. 560 بدي اعمل لها ديكومبوزيسيون. نعمل ديكومبوزيسيون مثل ما قلنا، الديكومبوزيسيون بده يكون بس على النمبر بريمير اللي حافظناه، بتكون حافظينهم 2 3 5 7. طيب بتطلع 560 تطلع معنا 2 exposant 4 fois 5 fois 7. On va trouver le PGCD du A et B. le PGCD قلنا بدنا ننقي بس الكوما والكوما le plus petit. طيب في عندي 2 exposant 3 وعندي 2 exposant 4. on choisit 2 exposant 3 وإسا ككوما بين هاد 2 entiers في عندي 5 بنحطه فوا 5. البي بي سي ام دو A et B. البي بي سي ام اتفقنا نحن وياكم انه هي بدنا ننقي المشترك الكبير ويلي منه مشترك، لي كومان لو بلو غران اي لي نون كومان. عندي 2 اكسبوزون 3 و 2 اكسبوزون 4، اون شوازي 2 اكسبوزون 4. في عندي 5 بنكتبها، بنكمل الباقيين 3 اكسبوزون 2 بنحطها، وفي عندي فوا 7 بنحطها. طيب هلا ديدوير لا سامبليفيكاسيون، بدنا نركز لما بكون انا عم اشتغل سؤال البي جي سي دي والبي بي سي ام وبيطلب مني ديدوير لا سامبليفيكاسيون، يعني بيجي بقول له انا 560 سور 360 بدي اعملها سامبليفي، بقسم دغري على البي جي سي دي، على جواب البي جي سي دي. الجواب البي جي سي دي هون بيطلع معي 2 اكسبوزون 3 فوا 5 بيطلع معنا 40 ديفيزي بار 40 ديفيزي بار 40 ايجال 14 سور 9، يلي هي فراكسيون ايروديكتيبل. بتمنى يا شباب نكون استفدنا اليوم من هالبارتي اللي القسم الثاني من النومبر ريال. بتمنى على الكل يعمل لايك وشير وسبسكرايب، وشكرا لكم جميعا.